زين انتو وينكم وين خاتلين وين وليتوا؟ اسلوبكم كله هابط فاشل، من تغنون ما استحيتوا. شكو واحد اني كسرته من دساتي صار اخرس، انا عجعت مثل كاسة اللي الشريطة معلس. مو مقلدين مو هانين، من قربنا مقهورين، معروفين وفاشلين، بينا هواية متلزقين. عنا والاعتزال بعد ما دستهم بالنعال، group السيفر بالافعال، احنا منبع للرجال. والله حي الله من قال ولد الاعظمية ابطال، سحقوا راسكم بالبسطال يا مجموعات الاطفال. احنا مثل الزلزال لما نثور نوقع جبال، هسه نعوفكم لا محال، صغيرنا عليكم بال. واللي يحاول منكم شخص بلسانه يمسه بكلمه، راح اقطع لسانه وصوته واطلع له حتى بحلمه. جروبات تعادلنا الواحد منهم صاير زلمه، ومن نتواجه بالدسات تحت القيمة عنده كلمه. طفل الاشتهار بهذا الحين يخلص فيلمه، واللي شايل بيد المايك خلي شمرة هسه احسن له قبل لا الاسمه قدام الساحة كلها سحله، قبل لا الاسمه قدام الساحة كلها سحله. ملك الأعظمية والله ناوي عليكم نية، مهزلناكم بالدسات وصرتوا مسرحية. هذا هو أمر الواقع والكل إنه خاضع، صغيركم ولا شفكم جول عنا يوم الراكع. ملك الأعظمية والله ناوي عليكم نية، مهزلناكم بالدسات وصرتوا مسرحية. هذا هو أمر الواقع والكل إنه خاضع، صغيركم ولا شفكم جول عنا دوم الراكع. ملك الأعظمية والله ناوي عليكم نية، مهزلناكم بالدسات وصرتوا مسرحية. هذا هو أمر الواقع والكل إنه خاضع، صغيركم ولا شفكم جول عنا دوم الراكع. اي رابر يتحدانا خلي راجع هسه امره، حتى يعلن الانسحاب قبل لا راسه افجره. راح ادمره بدساتي هذه هي كلماتي، عايش دومي كالابطال كل سنين بهاي حياتي. اللي ينضغط من عندي هذا دليل قلبه حاقد، لين يعرف هاي الساحة غيري بيها ماكو قائد. باقي متواصل صاعد من البداية للنهاية، هذا تاريخ الحروب للي يواجه مستواي. انا رده والله هواية لين انتو no مستوى، تاريخكم كله اسود مطبوع على درب الذكرى بيدي. هسه راح اشمره بكل مزابس تحت الراب، راح اكتب على قصة هذا مستوى الكلاب. والعذاب الا تشوفه مني راح يسبب سكتة، واحتمال شيء اكيد راح يصيب لسانك حتى. واحب اقول كلمة موجهة لكل خصم عندي، لا تلعب ويا كبار اذا انت مو قدي. ملك الأعظمية والله ناوي عليكم نية، مهزلناكم بالدسات وصرتوا مسرحية. هذا هو أمر الواقع والكل إنه خاضع، صغيركم ولا شفكم جول عنا دوم الراكع. ملك الأعظمية والله ناوي عليكم نية، مهزلناكم بالدسات وصرتوا مسرحية. هذا هو أمر الواقع والكل إنه خاضع، صغيركم ولا شفكم جول عنا دوم الراكع. ملك الأعظمية والله ناوي عليكم نية، مهزلناكم بالدسات وصرتوا مسرحية. هذا هو أمر الواقع والكل إنه خاضع، صغيركم ولا شفكم جول عنا دوم الراكع. يلا بالنسبة لشات عراقنا طبعا بعد ما انزل عليهم لانه no مستوى كلهم وقاضي بس فضايح. اما بهاي السنة الجديدة خلينا نشوف التحديات مال اللي شايفين نفسهم رابريين. اللي يشوف نفسه بهذا المستوى خلي ينزل او يتحدى، اما اللي فشل فمن هسه ترى ما ارده. rap-العراق.com group C4.